السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ان شاء الله حنا قابطين الطريق غادي لمراكش باذن الله. نتمنى من الله كيف ما يسهلها علينا الله ويسرها في مدينة اكادير. واخا كنا متخوفين 2 jours الاولى، ولكن اللهم لك الحمد، 2 jours الثانية تمشات مزيان. ومن هنا كنقول الناس ديال اكادير شكرا لكم بزاف، شكرا على الحضور ديالكم. شكرا لبزاف ديال الناس اللي جاو عندي وقالوا لي vraiment راه جينا لان المنتوج ديالك عجبنا، في اخر مرة خديناه من عندك. بصراحة فرحني بزاف، لان هادشي اللي كيخليني انني نستمر في المعارض، لان راه ماشي ساهلين. راه vraiment حنايا راه جينا راه غير même pas ماشي 2 jours، غير نهار اللي ارتاحينا فيه. وصلنا الاثنين ارتاحينا، الاربع قبطنا الطريق، فراه ماشي ساهله. بالليل يعني ارتاحينا ثلاث. ثلاث، راه ماشي ساهله. ولكن هاد الكلمات اللي كنسمعوا من الناس اللي كيجيو عندنا، الا قلتو كتزيدنا واحد الطاقة باش نزيدوا القدام. لان بالنسبة لي انا يعني باغا نبني واحد متتبعات، باغا نبني واحد des clientes اللي يكونوا fidèles. donc ماشي ساهلين باش انك تجمعيهم، خص واحد الصبر، وراه ماشي ساهل. هاد المعارض فيهم تماره، راه ماشي ساهله، هز حط، الوقفه، stress. stress، كلشي على stress، كنبقاو مبرزطين، كنبقاو كنبقاو مبرزطين، كنتسناو وتقول، وعاد باش انك كتواصلي مع وليداتك، كتسولي فيهم، كيبقى بالك معاهم. والحمد لله والشكر لله. ولكن كل واحد فينا الا وكيطمح لشي حاجة باغي يوصل ليها، وباش يوصل ليها ربي كبير، ما كيخيب حتى واحد. اللهم لك الحمد. زوينه، واللي ميسر ربي كيسرها. كيسرها عليه، الحمد لله والشكر لله. والله الا فرحنا دوك 2 jours الاخرى، فرحنا في اكادير ملي شفنا الناس، والحمد لله والشكر لله. دازت مزيانه. وهذا الشيء اللي ديما كنطمحوا او لا كنلقاو عند الناس ديال اكادير، وان شاء الله باذن الله كنتمناوها حتى في مراكش ان شاء الله. تجربه جديدة في مراكش، بلاصة جديدة تاهي، نتمناو من الله. قصريه نوال. مزيان، قصريه. نوال، حدا كارفور. نوال. داوديات. داوديات. المهم حنا راه غاديين دابا في الطريق، une fois نوصلوا راه غادي نصوروا لكم الطريق منين دخله من الاسبا، الطريق ديال هاد القصريه، ونوريكم ان شاء الله المنتوجات ديالنا. وان شاء الله دائما كتكون شي برومو خاصة بشي مدينه، ان شاء الله باذن الله نشوفوا les promos اللي غادي يكونوا. ضروري ضروري باش نشجعوا الناس يجيو عندنا، ضروري من les promos. المهم هانتوما معنا غاديين في الطريق، والله يوصلنا بخير وعلى خير، وان شاء الله نكملوا الفيديو. مرحبا بكم في مراكش. مرحبا بينا. شوفوا على جو شحال زوين، هادشي داك، شوفي السحاب اللي كيبان غزال. بلا راه كانت كتصب شوية الشتا، دابا خرجت الشميشه. ربي ان شاء الله ما كرهناهاش، لان vraiment هذا الجو ماشي وقته. يا ربي ترحمنا بها ان شاء الله، تنقي القلوب، تنقي الجو، تنقي بزاف د الحوايج محتاجينها. يفرحوا الفلاحة، نفرحوا حنا. يا ربي يا ربي ترحمنا بها ان شاء الله باذن الله. قالوا غتكون، نتمناو من الله يعني في هاد الايام يا ربي يغيثنا ان شاء الله باذن الله. المهم الطريق الحمد لله ما كاينش ديك السخونيه، اللهم لك الحمد. 120 كيلومتر. قربنا نوصلوا ان شاء الله باذن الله. هنا حنا دابا غاديين القصريه، الكالغي اللي فين غادي. لا، قربنا ليها، باقي 230 متر ان شاء الله. راه هو كارفور على اليمين كيبان. دزنا من حدا كليه العلوم الاسلاميه. ال rond-point ديال بلاصة سملاليه. غير طلعي على ديك الكلية كدوري، كاينه ال rond-point، وكتدخلي من هنايا كتزيدي نيشان كيبان لك كارفور. ها هو كارفور. هي هي هادي، هي رواق رياض. ها انتم ملي كتجيو للقصريه كتدخلوا مع هذا الباب. انا غنديكم البلاصة فين حنا كاينين. المهم كتدخلوا مع هذا الباب، راه هو الاول، الباب الاول، لا الباب الثاني ديال القصريه. راه الباب الاول وكاين هذا الباب الثاني، كاين حدا هادو، ها همايا. كتدخلوا من هنايا. كتمشيو نيشان. السلام عليكم هاد الواحد. كتمشيو نيشان مع هنا كاين عبد الله صاد. المهم كاينين، كتمشيو نيشان وكدوروا من هنايا. حنايا. انا غنوريكم المحل فين جينا، حيت حنا هنا خدينا محل. كاين هذا السيد اللي كيبيع حنا les accessoires، هذا كيبيع التريات. كتمشيو نيشان، كتدخلوا، كتلقاو هذا هو المحل فين كاينين حنايا. هنا فين كاينين هذا stand ديال ابتهال. ها مامي، صباح النور حبيباتي. ديال منى، نرجس، صباح النور. وانا وهنا كاينه بيوتي. المهم هذا هو المحل اللي حنا تجمعنا فيه. بالنسبة لل jogging ديال تركيا، بقاو عندي جوج ديال ال pièces، بقات في ال bleu ال quatre وفي ال noir بقات ال un. هاد les chemises بقات فيهم حتى هما ال noir وهاد la couleur. هادو حتى هما بقاو فيهم جوجات، بقات هاد la couleur فيها ال 44 وهادي 52 ال gris. هادو راه كيجيو زوينين، شوفوا كيجيو طوال. هادو بقاو فيهم هاد la couleur، بقات فيها taille وحده، بقات فيها ال 42 وبقات في l'aubergine واقيلا ال 46 وفي ال noir 46. هادي بقات غير وحيده، ها هي ال 48، هذه بقات غير وحيده. هاد الموديل بقى فيه حتى هو جوج، 44 و 52. مرحبا بكم بنات مراكش. هادو ديال رميساء mode، هادو des ensembles ديال لولا. كاين هذا الموف، كاين هذا الكراميل، وكاينه في ال gris. كاينين 3 couleurs. السروال ب la chemise ديالو ديال لولا، ها هو l'aubergine، ها هو 46 وباقا ال noir ديالها. ابتهال جابت لكم جديد مراكش، جابت لكم هادو غزيولين. شوفوا les couleurs، وريني les couleurs اللي فيهم ابتهال. هادو ديال الكاشمير. كاين هاد le style بحال ديال Hermès، كيجي بحال هكا، كيجي بال noir و le beige. كاين aussi في les couleurs، فيه ال rose، فيه الكامل و ال vert، فيه ال marron foncé، فيه هاد le beige هكا foncé، كاين le marron، كاين aussi le noir بحال اللي وريتكم في الاول محلول. وكاين هاد le style هذا كيجي بحال هكا. شوفوا les couleurs كيفاش كيجي، كيجي plusieurs couleurs. كاين aussi حتى هو فيه le noir bien sûr و le gris و le beige. كاين هاد turquoise، كاين bleu marine و ال moutarde، كاين هاد le rouge، plutôt rose indien، كاين le bleu ciel عاوتاني بحال الاولاني اللي وريتكم. كاين aussi هادو ديال السفر، les sept pièces، هادو بحال اللي معروفين، هادو ils sont sept pièces. بحال هادي ديال skin care، كتكون دايرين ليها plastifié باش تتهرقات شي حاجه. المهم تيكون ديال les tongs، ديال الصباط، ديال لانجري، كل حاجة فيه سبعة ديال les pièces. كاين السيكان الكبار ديال Longchamp، كاين السيكان الصغار، كاين عندنا ال pack ديال ال roller، هادو رخام marbre. كاين ال pack وكاين ال roller بوحدها وكاين ال gua sha، ها هي ال gua sha بوحدها، وهادي راها رخام هانتوما ماشي بلاستيك. كاين aussi الكيوسا، ها هما هادو الكيوسا exportés من la Chine، كيكونوا من هنا مبطنين، وخا كيبانوا لكم رطبين كيخرجوا الوسخ، ولكن بلا ما يحردوا الناس اللي كتكون عندهم la peau ديالهم sensible. وكاين aussi الضفيرات، les bonnets ديال ال satin bien sûr، هادوك ديال les bijoux والضفيرات. هنايا كاين le choix، هاد المرة زدت les couleurs اخرين، هادو بلا colle sticker ديالهم، يعني ما كيحتاجوش. وكاين aussi هاد التقشرات، هادو تقشرات ديال السيليكون، كدير فيهم la crème ولا الفازلين. وكاين aussi هاد les pochettes ديال Victoria's Secret، les 3، ثلاثة بهم، الكبيرة وهاد جوج ب 60 درهم. وهادو التقاشر ديال السيليكون، كديري la crème ديالك اذا كان عندك ليكزيما، كان عندك القدم كيتقشر et tout، كتلبسي، كديري la crème وكتلبسيهم وكتباتي بهم، كتولي ترجع عندك une peau de bébé. هنايا وصلنا لل stand ديالي. هنايا هادو les sprays ديال le corps، en même temps كي hydrater la peau، فيهم la glycérine. هادو ديال مسك الطهارة والمسك الابيض. هادو les parfums d'ambiance ديال fleur d'oranger. كاين هنايا هاد la poudre de blanchiment، كاينه la poudre ديال الزرابي، كاين ال baume à lèvres. كاين هنايا بالنسبة لل parfum d'ambiance، كاين عندي ديال citron، thé vert، كاين ديال العود، سرغينه وال fleur d'oranger. هادو الزيوت اللي منقوعين على البارد، كاين ديال عرق السوس وكاين ديال لبان الذكر. كاين عندنا هاد ال pack اللي فيه diffuseur ديال العويدات، فيه ال parfum d'ambiance وكاين معاه الزيت. الزيت بالنسبة لهادي ها هي ديال diffuseur حتى هما. هذا pack فيه ربعه ديال les produits. بثمن زويون. كاين ديال العود وكاين ديال fleur d'oranger. وبالنسبة للناس اللي عندهم التعرق الزائد، وبالنسبة للناس اللي كيديروا اللازير وكيبغيو un déodorant naturel، حيت الناس ديال اللازير ممنوع عليهم يديروا un déodorant فيه des produits chimiques، هذا il est efficace وما فيهش الشبه، ما كيسدش المسام. هذا il est efficace. كاين ديال النعناع وكاين fleur d'oranger وكاين ديال ال citron، كاينين بثلاثه. وهنا غادي ندوزو نشوفو les pyjamas ديال مامي شوب. ناس مراكش، جبت لكم des pyjamas غزالين، جبت لكم الجديد. شوف شوف، اجي ابتهال ورينا بيجاما ديال هذه la nouvelle collection ديال مامي في les pyjamas. شوفوا لي ال style هذا، style tenue pyjama. كاين هكا. كاين هاد الشكل. noir et blanc، فيه جوير. هادو راه تتخرجوا بهم، ماشي غير يجيو زوينين. les pyjamas بال cape. هادو باش معروفة مامي ديما كتجيبهم. بيجامات البرد. شوفي هادي، حمقتني هادي. هادي عاوتاني، هاد le style هو كيحمق. بال cape ديالو. بال cape وبالسروال. كاين aussi هاد الشكل، هذا هو اللي عجبك. اه، هذا عجبني زوين. جاكيت. كتجي غزاله، كتحمق. كاين فيها deux couleurs فيها. فيها des couleurs، ديروا des promotions زوينين. كاينين هادو. هادي بالدانتيل هكا. شوفوا لي، شوفوا لي الكلمات. وهاد الثوب راه صبن ورد، ماشي داك الثوب اللي كيخلع. وكاين خلاص هادو ils sont en promotion، هادو ديال الصيف. دابا la collection ديال الصيف كاملة راها promotion، راه بالراس المال ديالها. هانتوما كاين aussi هاد le style، بالنسبة اللي كاين الناس اللي كيبغيو داكشي basique. هذا بالنسبة للناس اللي شي نافسه، شي عروسه ولا شي حاجه، جهة. فيهم، هي فيها deux couleurs. فيها trois couleurs، فيها البيج. فيها ال beige وال saumon و le blanc. Ouais. هنا نرجس باقي ما حطاتش les bijoux، ما حطاتش les bijoux. هنا غادي ندوزو نشوفو les châles ديال منى. منى راه جابت لكم هادو غزالين هادو. شوف، جابت لكم الكاشخه. هذه الكاشخه، الناس اللي كيسولوا عليها، اللي فيها الحجر، هي هادي. جابت لكم les couleurs. كاملين، هاي les couleurs كاملين. جاي راه stock يلاه جا. هانتوما كاين البيج، كاين هاد الموف بارد، كاين ال rose bébé، كاين ال gris، كاين noir، كاين le blanc، كاين كلشي. كاينين هادو ديال العمره. كاين هادو ديال العمره، الشياكه، هادو ديال الامارات. كاينه هادي dégradé، كاين dégradé ب 120 كبير. وكاين dégradé ديال 150. ها هو. ها هو ال dégradé ديال 150. هانتوما هذا ال dégradé ديال 150، وانا نوريكم ال dégradé ديال 120. ها هو ال dégradé ديال 120. هذا كاين aussi هادو ديال clair et foncé ديال فرنسا، هادو راهم دابا promotion 150. راه فيهم des couleurs غزالين. فيهم les couleurs، فيهم les designs. شوف، ها انتم نوريهم les designs. شوفوا هذا. كاين بحال هكا. كاين هذا طابلو، هذا vraiment un tableau. شوف. شوف، كيجيو غزالين. الاشكال والالوان كاملين. كاين ثاني هذا الموديل. كاين هذا الموديل هذا، شوفوا، وراه طايحين. ها لا، غزالين. هادو اللي ils sont en promotion، اللي كانوا ب 100 درهم. دابا 80 درهم. 80 درهم. بالنسبة للناس اللي كانوا، هادو راهم كانوا ب 100 درهم، دابا promotion 80 درهم. ها هما اللوينات اللي فيهم. اما نشوفوا لنا اللوينات والشكيلات، هادو كاملين 80 درهم. ها انتم شوفوا، كاين le choix. وبطبيعة الحال كاين البوديات والكولونات اللي معروفة بهم منى التاويل. هنا هذه la partie ديال ايمن، عنده دوك التريكويات زوينين بالوينات زوينين، عنده هادو الكيتمات، السونيات. كيجي بحال هكا، وها هو السريويل ديالو، والثوب ديالو راه زوين، ها هو. شنو جا من تركيا؟ ها هما بحال اللي لابسه دابا ابتهال. لابسه انا. ها هما. جاو في couleurs. كاين هاد le noir. مازال ما علقناهمش كاملين. المهم علقنا غير شي حاجه. شوفوا شحال غزاله هاد ال bleu، وكاين هذا marron. style afro. ان شاء الله غنعلقوهم كاملين وغتشوفوا اللوينات، راه زوينين. ها انتم شوفوا كي كتجي اللبسه فيهم، كتجي اللبسه غزاله. كتجي انيقه ومحترمه en même temps، كتلبسي شي حاجة ما غتلقايهاش عند كلشي.